سلام. دبارت نهار الثالث من رمضان شوربة شيش ومرقة جلبانة وكعبات بريك سيجار في ال four المرة هذه، و des mini tacos وسليطة تونسية. هكا فوحت مرقة الجلبانة وحطيتها على الغاز، وتو حطيت شوربة التشيش هذيا. نحط كل شيء مع بعضه في البارد كما تشوفوا ونخليها تغلي. في الاخر نرمي لها les branches نتاع الكرافس. باش نعمل les mini tacos زيدا للصغار، حضرت الاسكالوب وبصل وثوم قطعتهم جويدين وقليتهم في شوية ملح وزيت زيتونه وكركم وحوار وشوية كليل وفلفل اكحل. في الاخر نزيدهم شوية crème liquide. وحضرت ال farce متاع البريك زيد هني نصمت في البطاطا، وباش نحضر خبز في الدار كما العادة. المرة هذه باش نعمل خبز على الطاجين وخبز في ال four بنفس ال pâte. قطعت سلطة تونسية، بصل وطماطم وفقوس كما تعرفوا، مش حاجة جديدة. عسيلو هنا هذه دبارت اليوم، كانت سهلة و rapide والحقيقة بنينة وخفيفة. حتى مرقة جلبانة الحقيقة جاتني خفيفة تهبل ما شاء الله. صغار شيخوا على mini tacos، ما فيش حاجة كبيرة، mais voilà عجبهم برشا. وهذه كانت طاولتي تاع نهار ثالث من رمضان. بصحة شريبتكم وشهية طيبة.